السلام عليكم ورحمة الله. بلاك شارك 5 برو واحد من أهم الأجهزة الموجودة بالأسواق المخصصة للاعبين، ولكن هذه المرة بإمكانيات كاميرا كبيرة جدا. مراجعة كاملة لهذا الهاتف راح استعرضها معكم أنا علي سهيل. بسم الله نبدأ. أولا مع استعراض محتويات الصندوق، حيث يوجد ملصقات تجارية والغلاف البلاستيكي وكبل اليو اس بي تايب سي، وأيضا شاحن بقدرة 120 واط. والهاتف يأتي بأطراف غير حادة وبطول حوالي 16 سنتيمتر وسماكة 10 ملم، ووزن الهاتف 227 غرام تقريبا، ومع الغلاف البلاستيكي يصل وزن الهاتف إلى 250 غرام. أما تصميم ظهر الهاتف فبالنسبة إلي أعتبره جميل بعض الشيء لو استثنينا تصميم الكاميرات، ويوجد فيه شعار مضيء باللون الأخضر يضيء عند وصول إشعارات، وأسفل الهاتف يحتوي على درج لبطاقتي السيم كارد ولا يحتوي على ذاكرة تخزين داخلية، وأيضا ميكروفون ومدخل يو اس بي تايب سي للشحن، ومكبرات صوت متماثلة من الأسفل والأعلى وهما بنفس القوة، ويوجد فيه عدة خطوط للهوائيات لتستقبل الشبكة وتقليل البنج أثناء ممارسة الألعاب. وعلى يمين الهاتف يوجد أزرار رفع وخفض الصوت، وأسفلها زر الطاقة مدمج معه بصمة الإصبع، وهي سريعة كما هي عادة أجهزة شاومي. وأيضا لدينا مشغلات مغناطيسية يمكن استخدامهما للحصول على تجربة أفضل في الألعاب، وأيضا يمكن إعدادها لإجراءات أخرى مثل تشغيل الفلاش وتعيين الأزرار للعب مثل لعبة بوبجي وكول أوف ديوتي. وقد رأينا هذه الأزرار على بعض الهواتف الأخرى وهما سريعان للاستجابة لللمس. والإطار يأتي من الألمنيوم، وظهر الهاتف والواجهة الأمامية كلاهما محمي بطبقة حماية ليست هي الأحدث، وهي كورنينج غوريلا جلاس 5. وبذكر الواجهة الأمامية فلدينا شاشة بحجم 6.67 بوصة من نوع OLED Full HD Plus بمعدل بكسلات 395 بكسل في البوصة الواحدة. وبالرغم من أن الشاشة ليست من نوعية LTPO إلا أنه يمكن الاختيار بين معدل تحديث 60 أو 90 حتى تصل إلى 144 هرتز بمعدل تحديث الشاشة، ومعدل أخذ العينات يصل إلى 720 هرتز، ومعدل استجابة لللمس 8.3 ملي سكند، ودقة لمس تصل إلى 0.004، وهي على ما يبدو أدنى مستوى في العالم على هاتف ذكي. وجودة الألوان في هذه الشاشة جيدة جدا، فهي تحوي على أكثر من مليار لون، وتدعم خاصية HDR10 بلس. وأسفل وأعلى الهاتف كما قلنا تحتوي على مكبرات صوت من نوع ستيريو، وأداء هذه المكبرات عالي جدا، وقد حصلت على أعلى معدل للصوت في اختبار DxO Mark، وهذه عينة من الصوت الخارج من هذا الهاتف. ومن المؤكد أن هاتف الألعاب هذا يحتوي على أحدث معالج من سناب دراجون، وهو سناب دراجون 8 الجيل الأول بمعالج رسوميات أدرينو 730. ففي اختبار انتوتو حصل هذا الهاتف على نتيجة عالية جدا، فقد حصل على أكثر من 1,024,000 نقطة. وعندما نصل إلى برنامج جيك بنش 5 ففي اختبار النواة الواحدة لم يحصل هذا الهاتف على أفضل نتيجة بين الهواتف التي اختبرناها على القناة بمعالج سناب دراجون 8 الجيل الأول. أما اختبار النواة المتعددة فهي واحدة من أفضل النتائج التي رأيناها على القناة. أما في اختبار 3D مارك ففي اختبار الحياة البرية فقد حصل بلاك شارك 5 برو على 10,018 نقطة مع 60 إطار في الثانية ثابت، وهو أعلى بكثير من سابقه من الهواتف الأخرى التي تحمل معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول. ولكن الأمر لا يتعلق بالاختبارات ولكن بالأداء الحقيقي بالألعاب في مثل هذا الجهاز المخصص أساسا للألعاب. فعند لعب لعبة بوبجي على أعلى أعداد، فمع بدء اللعبة وقبل التقدم فترة طويلة بدأ الهاتف يسخن، رغم أن لعبة بوبجي ليست متطلبة جدا. لذلك خلينا ننتقل إلى لعبة هي ذات متطلبات أعلى مثل لعبة جينشن إمباكت. سأحاول اللعب عليها لمدة 40 دقيقة لاختبار حرارة هذا الهاتف. رغم أن أداء اللعبة فيه ممتع للغاية وسهل في الوصول لأزرار الإطلاق وسرعتها، إلا أنه بعد مرور حوالي 35 دقيقة بدأ الهاتف يسخن في يدي. وكما ترون وصلت درجة الحرارة إلى 51 درجة في أعلى الهاتف، وحرارة الهاتف تمتد إلى الأسفل
حيث تصل إلى 48 درجة، وكذلك الإطار تشعر فيه في بعض السخونية. ورغم ذلك لم أرى في الهاتف أي اختناق على الإطلاق، ولكن شركة شاومي أتاحت خيارات إضافية يمكن شرائها بشكل مستقل، وهي مروحة تبريد تعمل على تبريد الهاتف بشكل لا يصدق. ويدعم هذا الأداء العالي للألعاب ذاكرة رام من نوع LPDDR5، وذاكرة تخزين داخلية من نوع UFS 3.1 NVMe SSD، وبعدة ساعات للتخزين 8 مع 128 ذاكرة تخزين داخلية، وأيضا 8 مع 256 ذاكرة تخزين داخلية، و12 مع 256 ذاكرة تخزين داخلية. والسعة الأعلى من هذا الهاتف هي 16 جيجا بايت رام مع 512 ذاكرة تخزين داخلية. لو كنت تتابعني لأول مرة أتمنى منك تشترك بالقناة وتفعل الجرس، وما تنسى تضغط لي زر الإعجاب لأنه هذا يفيد القناة كثيرا. إذا عندك أي سؤال حابب تسألني إياه يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات، إن كان عن هذا الهاتف أو هواتف أخرى، وتتابع معي الشرح حتى النهاية. خلينا نكمل. أما الآن لو انتقلنا إلى الكاميرات التي تأتي محمية بطبقة حماية من نوع جورني جوريلا جلاس، حيث يوجد 3 كاميرات، واحدة 13 ميجا بكسل الترا وايد للزاوية العريضة، ولكن التطور الحقيقي في هاتف الألعاب هذا هو الكاميرا الرئيسية التي تأتي بحجم 108 ميجا بكسل بمستشعر ايزو سيل HM2. وتلتقط الكاميرا الرئيسية صور رائعة بألوان زاهية ونطاق ديناميكي جيد، ووضع عمودي كما يحتوي على الوضع الليلي الذي يعطينا فرق واضح عندما نقوم بتفعيله. والصور الظاهرة في وضع الإضاءة المنخفضة جيدة جدا. وهذا المستشعر الرئيسي قادر على تسجيل فيديو بدقة 4K 60 إطار في الثانية مع تثبيت رقمي، وأيضا مع تسجيل فيديو حركة بطيئة بدقة 1080 بكسل والذي يصل إلى 960 إطار في الثانية. والكاميرا الثالثة للمايكرو بحجم 5 ميجا بكسل، وأيضا تستطيع تسجيل فيديو بدقة 1080 بكسل بمعدل 30 إطار في الثانية، على الرغم من الاهتزاز الواضح في هذا التسجيل. وبصراحة وبرأيي الشخصي هو أفضل هاتف للألعاب مع إمكانيات تصوير جيدة جدا. والكاميرا الأمامية تأتي بحجم 16 ميجا بكسل، والأزرار الجانبية يمكن فتحها وإغلاقها كما تقول شركة شاومي لما يصل إلى 1 مليون مرة. وبالنسبة لجهاز الألعاب فأنت تستخدمه لفترة طويلة أثناء اللعب، فأنت بحاجة إلى بطارية كبيرة، وهنا البطارية أكبر من الموجودة في هاتف بلاك شارك 4 بشيء قليل، فهي تحتوي على بطارية بحجم 4650 ملي أمبير، ولكن يوجد مرفق معه شاحن خارق بقوة 120 واط، وهو يستطيع شحن الهاتف من 0 إلى 100% خلال 15 دقيقة فقط. ولتبديد الحرارة الناتجة في هذا الهاتف فلدينا تبريد سائل المضاد للجاذبية VC، ولكن على الرغم من ذلك فدرجة حرارة الهاتف تعتبر مرتفعة بعض الشيء، وهذا عيب واضح في هواتف شاومي في الفترة الأخيرة كما رأيناه في هاتف بوكو F4 GT يلي تقدر تشوف مراجعته عندك بالأعلى فوق. ونظام التشغيل المستخدم في هذا الهاتف هو جوي UI 13 المبني على أندرويد 12، والتي لم أجد فيها أي عيوب تذكر. ولكن للأسف وجود مستشعر القرب التراسونيك يؤدي إلى الكثير من المشاكل، فالشاشة تضيء أكثر مما ينبغي عندما نتحدث على الهاتف أو عند الاستماع للرسائل الصوتية على الواتساب. وأيضا يوجد تطبيق حصري لهذا الهاتف وهو لايت إفكت، وفيه الكثير من المميزات مثل إيقاف تشغيل RGB في ظهر الهاتف، وأيضا يمكنك تخصيص اللون الذي تريد لهذا الشعار، والكثير من الأشياء الأخرى التي يمكنك اكتشافها بنفسك. ولكن للأسف هذا الهاتف لا يحتوي على أي معيارية معلنة لمقاومة الماء والغبار، ولا يحتوي على مخرج 3.5 ملم لسماعات الرأس، وهو ضروري بالنسبة لمحبي الألعاب. وسعر هذا الهاتف يبدأ من 600 يورو لأقل نسخة. وعن تقييمي لهذا الهاتف فهو خيار جيد بالنسبة للاعبين. أما بالنسبة لارتفاع درجة الحرارة فيمكنك شراء مروحة صغيرة للتغلب على هذه المشكلة، والتي سببها معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول. ورغم ارتفاع الحرارة فلم نلاحظ سقوط للفريمات في أثناء اللعب. ويوجد خيار آخر يمكنك شراؤه بسعر أقل من هذا الهاتف، وهو بلاك شارك 5 الذي يأتي بمعالج سناب دراجون 870. قبل ما أنهي هذا الفيديو بصراحة حابب أوجه بطاقة شكر لبعض الأشخاص لدعمهم المستمر للقناة من خلال التعليقات الإيجابية. طبعا الحمد لله جميع التعليقات إيجابية، وجميع المشتركين الموجودين معنا هم أخوة وأصدقاء لنا. لذلك إذا كنت غير مشترك معنا بالقناة أتمنى منك تشترك معنا بالقناة حتى تكبر هذه العائلة أكبر وأكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
والسلام عليكم ورحمة الله.